Nous passons à présent à la question 5. Elle est تقول donc importer les données de la table élève à partir du fichier Excel élève situé dans votre dossier de travail. يعني les données متاع التابل élève مانيش احنا باش نعملوا لهم السيزي كيما التابل ماتير بعد في الكيستيون 7 احنا باش ندخلوا les données هذوما وباش ندخلوا زادا كيف les données de la table note. les données متاع التابل élève باش نمبورتيوهم من الفيشي اكسل اللي اسمه élève. بطبيعه الفيشي نحطوه لكم باش تنجموا تيليشارجيوه باش تستعملوه وقت اللي تستحقوا له اي فيشي نستحقوا له في التي بي دونك نحطوه لكم باش نجموا تيليشارجيوه. نلقيو نظره على الفيشي اكسل ديجا احنا هذايا نحلوه باش نلقاو فيه اون سول فوي دو دوني وفيها لي زيليف لي دوني نتاع لي زيليف اللي نورمالمون باش نمبورتيهم هنا. لو كان نعمل دوبل كليك على élève هيك فارغه وداير كلهم فارغين. ايدي élève نون برينون داد نيسونس كلاس. كان تلاحظوا مليح الاسامي نتاع هنا لي تيتر هما بيدهم كو لي تيتر نتاع لي شون هنا حرفيا هما بيدهم لازم يكونوا داكوردو به. كيفاش باش نعملو؟ هاي سيدي نبدا نجي هنا نكليكي على التابل نتاعنا بالبوطون دروا ونقولو امبورتي ابارتير من الاكسل. كي نكليكي هنا باش تجينا هالفناتر هذي. طريقة اخرى نمشي ديجا دوني اكسترن هنا حتى كان كنا احنا في كريي ولا في اكوي ولا في اي اونجلي اخر نكليكي على لونجلي هذا دوني اكسترن فيه 3 بارتي 3 روبريك كبار. عندنا امبورتي هذه كل اكسبورتي وهذه اش علينا فيها احنا كي باش نخدموا يا اما بامبورتي بهذه والا اكسبورتي بهذه. اكسبورتي عكس امبورتي دونك باش نبعثوا لي دوني فير اكسل. بور لو مومون احنا اون فا امبورتي لي دوني من الاكسل. كي نكليكي هنا جاتني نفس الفناتر sélectionner la source et la destination des données. هذه السورس سبيسيفي لا سورس انا هو الفيشي اللي باش ناخذوا منه لي دوني. نورمالمون باش نمشي باركورير ندخل للدوسي نتاعي بار ديفو هكا ديريكت دخل هنا باش نكليكي على élève فوالا. اي بوي هنا دونك عندنا دو اوبسيون نخدمو يا بالاولى يا بالثانيه. الثالثه انساوها. قالك spécifier le mode et l'emplacement de stockage des données dans la base de données active. عندنا دو شوا يا اما باش نمبورتيو لي دوني سورس dans une nouvelle table de la base de données active يعني باش يصنع لي ياخذ لي دوني ويصنع تابل جديده ويتزاد لي هنا تابل اخرى. والا باش نجوتي اون كوبي دي زونجسترمون على تابل ونختار التابل نتاعي هنا في بارمي لي تابل اللي ديجا بريزونت في الباز نتاعنا. نورمالمون احنا حاجنا بالاوبسيون الثانيه. اوكي اش تلاحظوا هنا اكسس سي كونيكتي للفيشي اكسل وديتكت لي دوني وحطهم لي هكا. هذه اول ايتاب من لامبورتاسيون. هنا نورمالمون خذاهم ديريكتومون. علاش ساعه من بعد نزيدو نشوفوا حاجه زايده هي لمحاله ولكن لازم تشوفوها. فما ايتاب قبل هذه تنجم تجي في صوره ما الفيشي اكسل فيه اكثر من فوي دو كالكول. هنا عندنا اون سول فوي على هيك علاش مشى ديريكتومون خذاهم وقال لك لا بروميير ليني كونتيان لي زون تيت دو كولون. الا ديتيكتي كو لي ليني هذوما الليني الاولى هي اللي فيها لي شون باش نكمل انا من بعد نقولوا نجم نقولوا تيرميني من توا ونجم نمشي سويفون اذا كان جاو عندنا اكثر من فوي هنا زوز 3 فويات حتى ولو فما فوي وبركه معبيه الاكسل باش يجيب لك ايتاب قبل هذايا باش يقول لك انا هي الفوي دو دوني اللي حاجتك باش تاخذ منها لي دوني. داكوردو اتون نشوفوها ان شاء الله في الفان دو لا فيديو. به هنا دونك نقول له سويفون التابل اللي باش نمبورتي لها لي دوني اللي هي élève ديجا نقول له تيرميني. اذا صارت العمليه من غير حتى مشكله يجي يقول لي هنا امبورتاسيون دو فيشي كذا كذا élève.xlsx vers la table élève est terminée. pas la peine باش نونجستري لي زيتاب انا باش نعمل امبورتاسيون مره ولا مرتين كانترت. دونك في صورة ما إذا فما مشكل في الامبورتاسيون قبل ما يفيشي لك الميساج هذا يقول لك راه فما مشكل فيرمي.
احنا توا لو كان نعملو دوبل كليك على élève اللي كانت فارغة هاكا les données ont été importées automatiquement من الفيشي اكسل. باهي اش باش نعمل؟ باهي باش نفسخهم مثال جو في لي سوبريمي بالبوطون دروا نقول له وي اي جونجستر رجعت فارغة عبارة ما عملناش امبورتاسيون باش نشوفوا دو تروا تروك يلزم نشوفوه. باهي سوبوزون انا هنا الاسم تاع الشون هذا مثلا ما حطيتش او بالاكسون هنا حطيت او نورمال نسجل سو كي في الاسم هذا مش كيما الاسم اللي موجود هنا. من هنا الامبورتاسيون واش باش تصير هاو باش نحاول نزرب شويه باش نعملو الامبورتاسيون. نمشي اكسل نختار الفيشي élève ونقول له اجوتي على تابل élève. اوكي سي بون ديتيكتيهم نقول له سويفون للتابل élève باش نجوتي اليوني نتاعي. اوب واش قال لي هنا؟ قال لي لو شون ID élève n'existe pas dans la table destination élève. الشون هذا اللي بالاكسون اللي هو موجود في الاكسل قال لك ما لقيتشوش في التابل élève اللي باش تحب تحط فيها لي دوني. اوكي دونك يلزم اسامي لي شون يكونوا كيف كيف بالضبط. كان فما اكسون كان فما تيري كان فما اسباس يكونوا حرفيا كيف بعض. اذا فما زوز دو شون فما ديفيرونس ما بيناتهم راهي l'importation مش باش تصير. هنا ما عندي حتى حل. اوكي une erreur est survenue lors de l'importation du fichier. Le fichier n'a pas été importé. قال لي اوكي ما زايد باش نقول له تيرميني باش يعاود يعمل لي امبورتاسيون باش يقول لي راه فما غلطه مره اخرى. دونك جانول ما عندي حتى حل. كان نعمل دوبل كليك هنا هاكا الامبورتاسيون ما صارتش. شنو الحل؟ الحل يلزم اسامي لي شون يكونوا كيف كيف. يا ما نصلح في الاكسل ولا نصلح هنا. اوكي enregistrer. به به برا نعملو l'importation vite fait. importer excel نعاودوها مرة أخرى مثالش. اوكي suivant terminé c'est bon. به فما توا حاجة نحب نقولكم عليها. في صورة ما هنا عنا دو فوي حتى ولو فارغة هذه. ها باش نسجل بون نجم نسكر نجم نخليه محلول ميقلقش. اي باش نمبورتي من الاكسل من الفيشي هو بيدو. مثال باش نقولو اجوتي اون كوبي هنا. هذه ليتاب اللي قلت لكم عليها. شوش عمل هنا اللوجيسيال؟ ديتكت اللي فما دو فوي دو كالكول افيشي لي فوي دو دوني. به قال لك تحب تاخذ لي دوني من الاليف ولا تحب من الفوي 1. انا كي نزلت على فوي 1 هكا فارغه ما فيها شيء. ينجم يكون انت عندك ان فيشي اكسل فيه بليزيور فوي وكل فوي فيها دي دوني معينين وانت حاجتك بفوي معينه باش تاخذ منها. سيليكسيوني الفوي اللي حاجتك بها وتكمل الخدمه نتاعك. هنا كي نعمل سويفون اوتوماتيكمون كديتيكتا قال لي كذا كذا. قال لي هذوما لي شون لي تيتر نتاع لي كولون هما اسامي لي شون اكسيتيرا من غير ما نكمل. هذيك ليتاب الزايده دونك اللي قلت لكم عليها لازم تختار الفوي نتاعك. اوكي باهي حاجه اخرى نحب نحكي عليها. سوبوزون باش ناخذو احنا الفيشيي هذايا كالعاده باش نمبورتي توا لي دوني دون اون نوفيل تابل. كالعاده باش يقول لي اختار هذه ولا هي. انا هي الفوي دو دوني اللي حاجتك بها باش نمشي للفوي الاولى سويفون. هنا شوش قال لك؟ قال لك بروميير ليني كونتيان لي زونتيت دو كولون. قول له اوكي هذه خاطر تابل جديده باش تصير دونك انت باش تحدد شنو ما انهم لي شون. نقول له وي لوجيكمون يلزم يكونوا الاسامي الفوقانيين هذوما الليني الاولى ماهمش تابعين لي فالور هذوما لي تيتر تاع لي كولون. سويفون ايوا ريتو لا ديفيرونس هنا بارابور ليتاب الاخرين. ليتاب الاخرى الفاسون الاخرى كي باش ناخذ لي دوني ديريكت ونحطهم في تابل. انا هنا باش نعمل تابل جديده. اش قال لك هنا؟ قال لك اوبسيون دي شون. تحب تبدل اسم الشون بدل خاطر هو خذا لي شون هذوما بطبيعته لي تيتر الفوقانيين. تحب تبدل تبدل. اندكسي تيب دو دوني تحب تبدل التيب دو دوني من توا تنجم تبدلو اكسيتيرا. انا مانيش نبدل حتى شيء دونك تنجم تمشي بالشون بالشون. هذا الشون ثاني نو هذا ثالث هذا كذا. سويفون هنا شوش قال لك؟ قال لك فيما يخص لك لي بريمير توا هنا قال لك اسكو تو فو ليسي اكسيس اجوتي اون كلي بريمير. اغزج زادك هنا
زادنا ان شون اسمه نيميرو وحطهم 1 2 3 4 5 6 على اساس هذوك دي نيميرو اوتوماتيك ما يتعاودوش. والا انت تختار هنا شوازير ما بروبر كلي بريمير. اذا كان تعرف شكون انت كوم كلي بريمير باش تختار واحد من لي شون هذو. والا تنجم تقول له با دو كلي بريمير وتخدمها وتمبورتي لي دوني ومن بعد انت تمشي تحدد لك لي بريمير نتاعك. دونك اما تختار هنا والا تجي هنا تقول له با دو كلي بريمير ومن بعد انت تحط لك لي بريمير. اذا كان التابل نتاعك فيها دو كلي بريمير ما تنجمش تختار زوز من هنا. داكوردو زي دونك تقول له با دو كلي بريمير سويفون تيرميني ومن بعد تسيليكسيوني لي دو شون تاعك وتقول له هذوكم اعملهم لي كوم كلي بريمير. داكوردو باهي. باهي برا نكملوها العمليه شنو مشكله. سويفون تيرميني يمشي يزيدهم لي باش نحط له élève 2 ميسالش فيرمي. فوالا دونك هاكا زادني élève 2 نورمالمون كيما élève. باهي هذوما شفنا دونك كلكو هكا زوبسيون زايدين في الامبورتاسيون تاع الفيشي اكسل فير اون نوفيل تاب. هذه باش نعملها سوبريسيون زيد جوست جربنا بها تو برا. اخر حاجه ونكملوا الفيديو نجمو نمبورتيو لي دوني من هنا بطريقه اخرى. اما ما تنجم تكون كان فير اون اوتر تابل فير اون تابل فير اون نوفيل تابل. نسيليكسيوني تو سامبلومون لي دوني هذا نكليك عليهم بالبوتون دروا نقول له كوبيي ونجي هنا في بلاصه فارغه ونقول له كولي. حتى كان تمشي على اليف ما يجيبلك باش تزيد في اليف ماكش باش تنجمش تقول له كولي. شوش يقول لك هنا قال لك votre première ligne de données contient-elle des en-têtes de colonne. قال لك اسكو الليني الاولى السطر الاول هذايا اسكو هو اللي فيه لي تيتر نتاع لي كولون لي تيتر نتاع لي شون. باش تقول له انت وي. قال لك tous les objets ont été importés avec succès. une fois نزلت على اوكي انت شوش زاد هنا جاب لنا تابل جديده اسمها élève 1. علاش خاطر عندنا ديجا élève كان جات هذه مش موجوده راهي هذه جات اسمها élève. كان نعمل دوبل كليك على élève 1 باش نلقاها لامبورتاسيون صارت من غير حتى مشكله. سوف كو كي ننزل بالبوتون دروا ونمشي مود كرياسيون باش نلقاها من غير كلي بريمير اوتوماتيكمون يجيب لك لي دوني كيما هما من غير ما يحدد لك الكلي بريمير شنو مش كيما في لي زيتاب تاع لامبورتاسيون تاع قبيل. اوكي نتصور جي في لو تور على معناتها حكايه لامبورتاسيون تاع لي دوني وحنا في الاكسس نامبورتيهم من الاكسل. فوالا